ده كان في واحد من رواة الحديث اسمه كنيته أبو عوان، واسمه وضاح بن عبد الله اليشكري، وكان عبدا، ولكن كما يقال كم من ضعيف متضعف أعزه الله بالعلم. فالمهم وهم بقى في الحج جاء واحد شحات لأبي عوان قال أعطني درهمين وسأنفعك. قال له ازاي؟ قال له مالكش دعوه بس هات الفلوس. اداله درهمين. فجلس هذا الشحات على قارعة الطريق وهو يقول، أبو عوانة ده كان برغم أنه عبد لكن كان مشهور بالعلم والدنيا كلها بتقعد تحت رجليه وتسمع منه الكلام ده. وقف على قارعة الطريق قعد وقال أما تعلمون أن فلانا أعتق أبا عوانة؟ فلان اللي هو أظن يزيد بن عطاء ولا عطاء بن يزيد اللي هو مولى أبو عوانة سيده. الناس فرحت جدا، ولقى أبو الرجل مولى بقى السيد أبو عوانة قاعد في الخيمة، لقى الناس داخلين والله جزاك الله خيرا ان انت اعتقت وحياك الله، ولا يدخلوا حياك الله. ايه الموضوع يا جماعة؟ مش انت اعتقت أبو عوانة؟ فاستنكف الرجل أن يرجع فاعتقه.